قال كلمات حلوة، قال كلمات أغنية لا تكذبي. أعطوني التغريش. بس ما تعليقي على الكلام، يعني كلامه وايد اللي قاله أبو فهد. الشيء المهم فيه بالنسبة لي أنا ذكرني بنجاة الصغيرة وهي تغني لا تكذبي. ما أهون الدمع الجسورة إذا جرى من أعين كاذبة فأنكر وادعى. هذا اللي قاعد أشوفه قدامي أمس في تصريح الرياضة. كلام يعني للأسف أنه يقال. أقصى ما سمعت منه كلمة أنه لازم نحترم قوانين الدولية للرياضة عشان تكون لي مكانة الدولية. على حساب من؟ على حساب قوانين دولتك وعلى حساب سمعة الكويت. مشكور ما قصرت، فإحنا محتاجين هالخدمة. لا تعلق. خلونا ننتقل إلى تقارير حديث الكويت والناس، وعطني فاصل يا مخرج.